اهلا بكم في مراسي. تعالوا بقى انا في الفيديو ده هفرجكم على كل حاجه في مراسي. اللي عايز يجي مراسي يتفرج على الفيديو ده. النهارده اول يوم ليا في مراسي كده زي ما انتم شايفين. هي عباره عن يونتس كده. اليونتس دي فيلل، كل فيلا تقريبا متقسمه ل3 ادوار. تقريبا في اكتر. فرجكم على كل حاجه في الفيديو ده، فخليكم معايا في فلوج مراسي. بصوا يعني دي شكل الفيلا اللي احنا قاعدين فيها دلوقتي. بتبص على ليك، في بحيره كده في مراسي بتبص عليها. تعالوا افرجكم على البحيره دي. بصراحة من اكتر الحاجات اللي عجبتني داخل مراسي هي المناظر الخضراء، انك تبص يمين شمال تبص كده على مناظر حلوة وجميلة كلها بتوحي بالهدوء والاسترخاء، ده جنب صوت العصافير الحلو قوي ده، وكمان نسمة الهواء الجميلة. تعالوا يا جماعه الفيو حلو قوي، الفيو تحفه. شايفين؟ بصوا بقى ده شكل الليك، هفرجكم عليها دلوقتي. شايفين؟ بصوا في زي استراحات كده. بس الليك ورايا منظر تحفة قوي يا جماعة، بجد استرخاء عالي يعني، تحفة بجد. ايه ده المنظر ده؟ هدوء بجد قوي، واو. عشان تأجر فيلا هنا في مراسي محتاج تكونتكت مع بروكر زي اللي موجودين في بروبرتي فايندر او على بوكينج. تقريبا يعني الفيلا بتتراوح تأجيرها من 16 ل 20 ألف جنيه في الليلة، على حسب طبعا كل فيلا. زي ما فهمتكم ان مراسي هنا متقسمة لعدة مجموعات، وكل مجموعة فيها يونتس معينة. انا منبهرة بالمنظر، تحفة. وما زلنا مكملين جولتنا داخل مراسي الساحل الشمالي. انا بحاول ان انا افرجكم على اغلب الحاجات داخل مراسي علشان تعرفوا هي متقسمة ازاي من جوه، شكلها عامل ازاي، الطابع العام بتاعها يعني. وفي الحقيقة هي شبه الكومباوندز قوي. اليونتس الفيلا الموجودة جنب بعضها متقسمة، طبعا الاماكن كلها مهيئة ونظيفة جدا، بتليق بالمكان وبالناس اللي شارية جوه المكان. فكأونر يعني انت هتكون مستمتع، غير كده انت هتيجي بقى تتفرج وتقول ايه الجمال ده وتمشي على طول. وانا ماشية في وسط الحاجات الحلوة دي، تعالى اقول لكم لقيت ايه. هنا في ووتر تاكسي ستيشن، يعني هم عاملين كده زي محطات زي ما انتم شايفين للووتر تاكسي. ففي كذا محطة كده موجودة على طول الليك، بحيث ان هي تخدم اكتر من مكان، يعني في ان انت تركب من الستيشن دي تنزل ستيشن تانية، فبتبقى جولة حلوة بتتفرج فيها على المكان. فبجد كانت لذيذة قوي، عجبتني قوي الفكرة دي. بس انتوا عارفين بقى يعني حلو قوي موضوع الخضرة والبحيرة ومناظر البيوت وكل الكلام ده، كل ده حلو جدا. بس مهم قوي برضو الاكتيفيتيز او النايت لايف الموجودة هنا في المكان، يعني الناس تعرف بقى تقضي اجازاتها هنا في المكان، تبقى حاجة حلوة قوي. فدي حتة مهمة قوي المفروض يكون بيهتموا بيها، وده هنكتشف مع بعض في الفيديو ده هما ازاي بيهتموا بالاكتيفيتيز هنا في مراسي. انا مشيتكم جولة كبيرة اهو ناحية البحيرة. المفروض جنب البحيرة دي في بول،
هنروح دلوقتي نستكشفه سوا. شايفين الساين دي بتقول ايه؟ Please clean up after your dog. اوعوا تنسوا. ده بقى بول موجود على الليك. فكرته حلوة جدا. اولا كده زي ما انتم شايفين الرملة، عاملين ستايل رملة عند البول، والشازلونجات بقى منظمة جدا معاها بين باكس. وبداية البول اللي هي الحتة اللي مش بتعور دي، مش بحب السيراميك، فالحتة دي حلوة. فالمنظر حلو قوي، فكرتها حلوة قوي ان هو عامل لك البول بتبص منه على الليك، فبرضو كانت حركة حلوة قوي. انا لما نزلت فعلا فيه استمتعت جدا بالمنظر. هي كانت تجربة جديدة بالنسبة لي، وانا بحاول افرجكم على المنظر كله. وانا جايه لحد الليك هنا لقيت ان في ووتر تاكسي جاي. شايفين انا هوريكم من بعيد. الووتر تاكسي ده هو اللي بيقف في المحطات اللي انا وريتها لكم. وهنا بقى هاخدكم في جولة للبحر. احنا دلوقتي رايحين البحر، فركبنا جولف كار لان هي مش قريبة من الجيت، فزي ما انتم شايفين كده فرجكم. احنا بنمشي شوية لحد ما نوصل للاماكن اللي احنا بنقعد فيها. استمتعوا معايا بقى بالمنظر. شايفين في مطاعم كتير قوي وكافيهات موجودة على البحر، فمكان لذيذ يعني، مجهز قوي. هلو، دلوقتي انا هاخدكم افرجكم على البحر بتاع مراسي. شايفين اول حاجه ورايا البول ده. البول ده من ميه البحر، هم عاملينه من ميه البحر، فشكله خطير بصراحه. البحر بتاع البحر المتوسط انتوا عارفين بيكون فيه موج بتاعه عالي. هنروح دلوقتي نتفرج عليه ونشوف احلى فيو مع بعض. اسم الشط اللي احنا واقفين فيه ده اسمه مراسي نورث بيتش. مراسي نورث بيتش. احنا هنا منظر خطير خطير خطير، موضوع ممتع وفي حاجات كتير حواليكم هنا، مطاعم مشروبات. هو هنا ورايا مثلا 7 مارت مطعم اهو، يعني في كل حاجه انتم محتاجينها. بقى تعالوا افرجكم بقى. بس القعدات لذيذه خالص، بين باكس بقى وكراسي وباسكت، شماسي كتير قوي. شايفين قد ايه كتير قوي صراحه. الجو منعش قوي صراحه، الجو منعش قوي قوي. بيتش خطير والرمله حلوه قوي. انا افرجكم. ودي الشازلونجات اهي والبين باكز وراها. اسمعوا كده صوت الميه، بس الموج عالي قوي يا جماعه. اتمنى تكون جولة البحر عجبتكم. يا ريت تكتبوا لي رايكم في الكومنتس، ولو جيتم هنا عرفوني. وتعالوا بقى نروح على مكان جديد. هلو، عاملين ايه؟ دلوقتي بقى انا هاخدكم جوله في مارينا بتاعه مراسي. هفرجكم على كل حاجه موجوده هنا، بس عشان تعرفوا كل حاجه بتحصل جوه هنا في مراسي عامله ازاي. انا عايزه اوريكم مراسي على حقيقتها. تعالوا كده افرجكم ايه الدنيا وايه اللي بيحصل في مارينا مراسي. شايف الديكوريشن
جدا. بص بص. هلو، دلوقتي انا هاخدكم جولة في مول مبريم. تعالى اوريكم المول ده عامل ازاي. هو اوت دور مول. بصوا، دي اول حاجة عجبتني الشجرة دي، فيو حلو قوي للتصوير، شكلها حلو قوي. في بقى سعودي هنا، كل حاجة انتوا عايزينها موجودة. وسعودي على فكرة اسعاره عادية خالص. وفي صيدلية العزبي اهي، دي الجيت بتاع دخول المول. وفي بقى شوية براندات احنا عارفينها موجودة هنا. اهو ده اسم المول مبريم. هوريكم بقى النافورة الحلوة دي، حلوة صح؟ وفي ماك اهو. دلوقتي بقى هاخدكم جولة في مكان اسمه ذا هاب، موجود هنا في مراسي. كله الوان كده وحاجات مبهجة قوي للخروج بالليل. يلا بينا، يلا. بصوا بقى يا جماعة، جنب المكان اللي اسمه ذا هاب اللي احنا هندخله دلوقتي في مراسي ووتر وورلد. دي الاكوا بارك اللي معمولة داخل مراسي. زي ما انتم شايفين السلايدز فيها هي كتير قوي، بتكون مفتوحة وقت النهار، تقدروا تروحوا وتقطعوا تيكت وتدخلوا. اما دلوقتي خلينا في المكان اللي احنا جايين نكتشفه مع بعض، وهو ذا هاب. مكان كده بالليل حلو قوي للخروج، موجود فيه حاجات كتير قوي زي ما انتم شايفين، فاشن وكيدز اريا ومطاعم وكافيهات والعاب وسكيت. هنشوف كل ده مع بعض. تعالوا نفرجكم على الالوان الحلوه دي. بصوا بقى، دي منطقه كيدز اريا، دي فور فري، ممكن الاطفال تلعب فيها اهي. هي منطقه بسيطه شويه، بس انا عايزه اعرف رايكم في الاجواء. اجواء خطيره، شايفين؟ بصوا، دي ويل سبرينج، عارفينها؟ دي بتعمل اكتيفيتيز كتير للاطفال، حلوه قوي. هلو. ودي بقى منطقه كيدز اريا تانية، تمام. كيدز هاب دي فيها العاب مختلفه. دي بقى بتيكت. هحاول اصورها لكم من الجنب التاني كده شويه تكون اوضح. يعني هي فيها شوية ألعاب لا بأس بيها كده للأطفال الصغيرين، هينبسطوا جوه. يعني هي اكتيفيتيز كده بتفرهد، فتمام يعني. تعالوا بقى نكمل جولتنا في المكان. زي ما انتم شايفين كده، الألوان أحسن حاجة في المكان ده. هي مختلفة وجديدة، فتخليك كده عايز تقعد في مكان فيه الألوان والأنوار دي، فحلوة قوي. فيها بقى مطاعم، التراكس دي عبارة عن مطاعم، واللي هي الأماكن اللي في النص دي بقى انتوا بتقعدوا عليها، فبتبقى لذيذة يعني.
بصوا بقى، دي منطقة السكيت حلو قوي، بتبقى حلوة جدا برضو علشان يعني كاكتيفيتي بالليل، بس هي اغلبها للاطفال يعني، فاهماني. ودي منطقة العاب الكترونية، تعالوا افرجكم عليها. فيها بقى جيمز مختلفة زي اللي انتوا عارفينها، فيها كمان بولينج. دلوقتي بقى انا حابة اخدكم جولة ليلية افرجكم فيها على المكان بالليل عامل ازاي، الاجواء يعني بالليل عاملة ازاي، وفي نفس الوقت اكلمكم عن العيوب بتاعة المكان. احنا بالفعل اتكلمنا عن مميزات المكان طول الفيديو، كنا بنقول ايه الحاجات اللي عجبتنا، انما دلوقتي بقى في حاجات كمان كانت بالنسبة لنا يعني عقبات، فلازم نتكلم عنها. طبعا ده من واقع تجربتي الشخصية. هو من ساعة ما انا دخلت مراسي او من قبل ما اروح صراحة، والموضوع يعني كان صعب شوية، يعني حسيت ان انا يعني رايحة مكان خطير. يعني مثلا انا جالي انفيتيشن ان انا اسجل فيه بياناتي والايميل بتاعي واصور بطاقتي واصور نفسي عشان اكرييت اكاونت ادخل بيه مراسي. كل حته في مراسي انا لازم ادخلها بالكيو ار كود بتاعي اللي معايا، لو مش معايا او سبت الموبايل في الفيلا مستحيل ادخل المكان ده. يعني عشان ادخل المول، عشان ادخل الصيدليه، عشان ادخل السوبر ماركت، في جيت على الباب المول لازم ادخل بالكيو ار كود، لازم تكون معاك انترنت ولازم يكون معاك البلوتوث انت مشغله عشان تعرف ايه الجيت تفتح لك، فاهمني. وكمان انت عشان تدخل الشط لازم برضو يكون معاك الكيو ار كود بتاعك، عشان تدخل المراسي الجيت من بره لازم يكون معاك الكيو ار كود اللي هيفتح لك البوابه، عشان تدخل على الفيلا قبل ما تدخل مجموعه الفيلا اللي انت عايش فيها برضو لازم تدخل بالكيو ار كود بتاعك. انا بصراحه سافرت بره فلما نفذت الفيزا كان الموضوع ابسط من كده، على الاقل كانت مره وخلاص، لكن انا في كل حاجه بعملها داخل مراسي لازم اعمل كده، لازم يتشيكوا الكيو ار كود ولازم يعرفوا انا مين. ماشي، خلينا نقول انها سكيورتي عاليه، بس هي يعني اوفر قوي بصراحه. دي حاجه. تاني حاجه، هو المكان حلو وكل حاجه زي ما انتم شايفين كده، جو لذيذ قوي، بس هو المكان بيفتقر للاكتيفيتيز بصراحه. هل هما الاكتيفيتيز بتبدا في مواعيد يعني تانية انا مش عارفاها، المفروض تكون معلنه، مش عارفه برضو بصراحه، بس هو المكان مفهوش غير ان انت تنزل كده تتمشى محلات هدوم زي ما انتم شايفين، اغلبها مش معروف قوي بصراحه بالنسبه لي، بس تمام يعني. بس يعني انا شايفه ان كل حاجه كويسه، بس هو مفيش يعني اكتيفيتي او حاجه تحصل في المكان غير ان انت تقعد في الاماكن دي وتسهر فيها، مثلا تدخل المطاعم زي دي او تقعد في الفيلا، مفيش حاجه تانية، وتروح الصبح البول او الشط. فهو مكان عادي زي اي مكان انت بتصيف فيه، فانت لو بتصيف في اي حته في اي بحر هو تمام يعني، نفس الاجواء، مفيش حاجه مختلفه. هو بس الصيت اللي كان بينزل في الفيديوهات ان في حاجات مش عارف الركنه بكام والمش عارف ايه بكام، الكلام ده مش حقيقي، لان الموضوع طبيعي جدا يا جماعه، هو فعلا مكان مصيف زي اي مكان تاني. كانت تجربه حلوه. لو حد فيكم راح يشاركني تجربته. وبس كده، اشوفكم في فيديو جديد، متنسوش اللايك والاشتراك وتشيروا الفيديو ده عشان يوصل لناس تانية كتير. ادعمونا يا جماعه، شكرا ليكم، اشوفكم في فيديو جديد، باي باي.